السلام عليكم حبايبي، فيديو جديد في قناتكم قناة جمال وطبخ سيداتي. قبل بداية الفيديو نتمنى منكم انكم ما تبخلوش بالتعليق ديالكم. فالجميع اجمع وقال سكينة الزوجة او الطليقه ديال محمد الريفي، فغادي تسمعوا كلامها. ولكن قبل هذا نتمنى انكم تخليو التعليق ديالكم، واش بصح واش نتوما كتوقفوا مع هذا الكلام اللي قالت؟ واش بصح الزوج المغربي اول وحده اللي غيبدل الا وقف على رجليه هو انت الاولى غيبدل، او الزوجة ديالو اللي غيبدل؟ واخا توقف معاه في المشاكل ضد دارهم غيتصالح مع دارهم وغيبدلك، واخا تكوني واقفة معاه في الحلوة والمرة. فمن باب المحكمة او من المحكمة مباشرة سكينة الطليقه ديال الريفي قالت ها فين كتوصلي مني كتوقفي معاه في زلطو، في حزنه، في مرضه ووسواسه ومشاكله وفضائحه، وطيحي صحتك عليه وهو ينعس وانتي تباتي سهرانة عليه. مني كيوقف اول وحده كيركل، فاش قالت انه زعما كنتعافى وكل شيء، اول وحده كيركل هي انتي. هادشي علاش طرحت عليكم السؤال، نتمنى انكم تبخلوش في التعاليق وقولوا واش بصح هادشي كاين. وقالت باللي هادوك اللي وقفوا كلهم في هاد الشتات الله يشتتكم على ولادكم والديكم وحسبي الله ونعم الوكيل. بهاد الطريقة عبرات سكينة وعنات على الخبر ديال الطلاق ديالها، وقالت ان هناك ايدي خفيه اللي كان مخاصم معهم محمد الريفي، وهما اللي تدخلوا وسبب في هذا الفراق وهذا الشتيت ديال عشا، رغم انها ضحات معاه ولكن كما قالت انها اول وحده ركلة هي. نتمنى تخليو التعليق ديالكم.